كليها شويه. اسمع، تمسكين بقى اتنين. اسمع، بقول بسم الله. اسمع، بقول انت خايفه من التليفون ليه؟ ده حبايبي، ده حبايبك ومتابعينك يا غالي، انا طالبينك بالاسم. المفروض تعملوا هاشتاج عايزين ام زناتي. اسمع، لسه انا اجري وراك ولا ايه؟ بصوا على فكره والله من ضمن الاسباب اللي انا ما كنتش برضه اصور كده بوشي ان انا مش ببقى اقعد تحت الجاموسه بالطرح، لان شايفين لو شايفين وشي كويس ما بصر ميه لان الجو هنا حار. بس يلا عشان خاطركم. دايما في الصيف بيختلف عن الشتاء زي ما قلت لكم قبل كده، ودي بتبقى ارزاق. يعني ما تروحي تشتري جاموسه اعزكم الله، يعني ما تقوليش مثلا ده بتجيب عند فلان 10 كيلو ولا بتجيب 8 كيلو ولا بتجيب 2 كيلو، لان ده رزق وربنا بعتهوله. ما تيجي عندك هتبقى برزق تاني، هيجيلك انت برزقك انت، سواء بقى ربنا مقدر لك الرزق كتير ولا الرزق شويه، فلازم على الكتير والشويه تحمدي ربنا. هي دي بس كنت عايزه اوضح لكم الحكايه دي. استثناء خلاص اهو، ما تقلقيش خلاص.